خوش. لعبة نفسي. عزلي عيع. هذا احسن سن للزواج. اضربي يا هذا ارجيلة. سن الزاهد الناضج. عليكي. اي عبد الله ولدي، بسم الله عليه. شنو؟ انسحبي. ضحكتيني. هاي شبيك؟ شنو هذا ولدك عبد الله ولا؟ شلون جيتي بالعراق؟ والله جيت بالطيارة، خو ما جيت مشي. ايش دعوه بعد شيخه؟ انت صار لك الحين 100 سنه. لون شعري dark brown. 7 سنين وانت قاعد تدورين له على مرة. انت سورية، شلون تحكين عراقي؟ شكو، شو بيها اذا احكي عراقي؟ يعني تقصدين ان انا احكي عراقي بطلاقة؟ بس هذه انا اقول لو تشربين شاي وايد احسن. فستانك من وين؟ من المنارة، عمارة F، المنارة الجديدة. ما تزوجيني يولي، عشان اتزوجك تطير. العزم يا ولد، الله يحفظك. ان شاء الله يا رب، الله يبارك فيك حبيبي. ولهت عليك، لك ما يسوى من. سويت أنفي عملية لي 20 يوم والهسه، خلينا نشوف بنات، والهسه وارم أنفي. شو تقولين؟ هم يتغير وش وقت؟ باعي، إذا خشمك لحمي لحمي وعظمي، إذا الأنف مالتك لحمي، يراد لك فد 6 شهور لسنة يلا تتغير الرسمة حبيبة، وإذا عظمي قبل تاخذين الرسمة، وإذا لحمي وعظمي، يعني الجينات اللحمية مالته أقوى من العظمية، فهم يعني يراد لك وقت. عيني، شو تسوين؟ على الله. يعني. خلصت الزاويه. جوال جوال. أقول لك. إيه، شوف مفاتيح السياره ما عندي. اقول لك علي، ما ادري شو اسمك، انت هسه انت وحبيبتك ايش بيكم تعاركتوا؟ انا شو علي؟ انا شنو، ايش دخلني بالموضوع؟ ليش تعاركتوا؟ جيران ما نصدق. يبا امس عند الجيران. جاوبيه يا معودة، جاوبيه على الواتساب. ايش بيك؟ جاوبيه، ترى ما شايفتك من القاع، والله البنية ما شايفتك من القاع حسب كلامك. بالي عليه مايتين نسيتهم عندي. خلاص. تستاهل. استريح على شوف المفاتيح اخذهم. اشتري عمي، اروح انا اجيب المفتاح. احبك سرو بعد قلبي. انا اصلا داخل المفاتيح وين؟ كل ما تكبر تحلى وتصير احلى واحلى. يا لك فته هنا، لك فته هنا، مسحت بيه الارض. هاي شبيكن؟ هسه تعاركوا ويا عندي على ال live، تعاركوا حبيبتي. يا ولي صمخي صمخي صمخ، نطي block هميتين. اقول لك باعي، طي block وزعلي، خلي يجيب لك هديه. يا ربيك بهديه، ايش بيك؟ لا تظلين ثوله. شني لا، بس قاعد يدعمني. بس ما شاء الله عليه ما انا مالي علاقه، يصطفلون بين بعضهم، ما لي دخل، هم بين بعضهم، ما لي علاقه، هو وياها مصطفلين منك إله، okay؟ قلتي لي ان انا جايب لك كيكه وبحتفل بعيد ميلادي. ما دخلني. يا الله يا ساتر.